السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى انا شفت ترند كده طالعين قوي فيه، فانا قلت اجربه. حبيت اجربه يعني اشوف. انا هسميها مكرونه كستح كستع كستع كتل اللي بيقولوا عليها كستح كستح كتل دي. المهم يعني هي فعلا حاجه فظيعه، ولو طلعت حلوه انا بجد هعتمدها ومش هعمل اللي هي. كفايه انتي مش هتسلقي مكرونه وشغلانه وكده. دي مكرونه بالصلصه، كانت نازله على التيك توك وكده، فانا بقيت دلوقتي مدمنه تيك توك، معرفش ليه، مع اني ما كنتش الاول ببص عليه اصلا. بس لقيت في حاجات بتبقى سريعه وسهله، وانا بعشق حاجه اسمها حاجه سهله وسريعه. طيب انا عندي هنا ايه؟ انا طبعا هما ما حطوش البهارات دي، هما حطوا ملح وفلفل اسمر، بس انا لازم ايه اجودها بقى. عندي هنا توم باودر وبصل باودر ومعلقه صغيره سكر وواحده مرقه دجاج وفلفل اسمر. وعندي هنا المكرونه اللي انتي حباها. انا هنزل هنا بالمكرونه. وعندي صلصه اللي هي دي البرطمان. عندي يعني حبه كده، قلت اخلصهم بالمره يعني. فانا هنزل بالمكرونه هنا كميه كده معينه وهشوف. اهو نزلت بكميه المكرونه. انا كنت عايزه اقول لكم ايه، انا بحب الكيس ده قوي. ليه؟ علشان هو بيبقى بيتلزق من هنا كده، فما بيهدرش مع يعني. ما بستناش احط اي كيس تاني ولا احطه في علبه، لا جميل بحبه. لقيته اتقطع اهو وغرق الدنيا، كنت بلم كل حاجه يعني. المهم انا خلصت كده دول. هنزل دلوقتي ايه؟ بالبهارات اللي هي الحاجات اللي انا قلت لكم عليها من شويه. توم وبصل بودر، معلقه ومعلقه فلفل اسمر ومعلقه ملح صغيره وواحده مرقه دجاج. هعمل ايه بقى انا عشان انزل كميه الصلصه دي؟ زي اي ست بيت مصريه، هحط ميه وهرجها وهنزل بيها. هنزل بيها ونشوف مع بعض. يعني يا جماعه هننزل كده بيها. طب انا نزلت الميه هنا ورج، وحط يلا حط ميه كمان، عشان هم قالوا انها لازم تكون مغطياها عشان ما تنشفش. اهو كده يعني تقريبا. هقلب بقى كده وهنحطها في الميكروويف يعني. شايفين السهولة؟ كده قلب. حطها في الميكروويف لمدة دقيقتين. كده كمية زي كأنك بتعملي رز يعني. بصوا الكمية مية يعني أزيد شوية. هنحطها ونشوف بقى هتطلع حلوة ولا لأ. نسيت يا جماعة حاجة مهمة، هنحط زيت. أنا هحط كده معلقة زيت زيتون، قصدي معلقة زيت ذرة. ممكن تحطي زيت زيتون عادي، تحطي أي نوع من أنواع الزيت، تحطي زبدة عايزة. بس أنا هو زيت كويس كده أوي. بس هدخلها الميكرويف وهشوف بقى. بصوا يا جماعه انا عملتها اول دقيقتين لقيتها لسه ما استوتش. خليني كده اوريها لكم نشوفها مع بعض. يعني ممكن نزودها دقيقتين تاني. خليها دقيقتين تاني ونشوفها ايه اللي هيحصل. اهي يا جماعه المكرونه طلعت مستويه وحلوه. انا بحب الصوص اللي فيها دي. انتي لو ما بتحبيش الصوص سيبيها لحد ما تشرب الصوص كله. وعايزه اقول لكم انا انبهرت، لا بجد جميله. بس يا جماعه انا عايزه اقول لكم على حاجه. طبعا انا هغرف دلوقتي. انا عايزه اقول لكم على حاجه، ان دلوقتي انت لما تيجي تعملي مكرونه دي او مكرونه الحله اللي انا عملتها يعني في القناه، على يعني قبل الفيديو ده بفيديو او فيديوهين. الحاجات دي بتتاكل وقتيا. يعني انت عملتيها خلاص تتاكل في ساعتها. ما تسيبيهاش بقى وتبيتيها وكده، لا. انا من تجربتي ان انا مره بيت حاجه، كانت بقت حاجه بسيطه جدا. بيتها لقيتها، لا لقيتها مش حلوه وعجنت صراحة. يعني مكرونة زي دي طعمها تحفة، هتلاقوها فريش طعمها حلو. في ساعتها انتي مستعجلة، عايزة وراكي حاجة، عايزة تاكلي تنزلي بسرعة على بعض على طول في الميكروويف، هتبقى تحفة. انا سبتها 8 دقايق بالظبط. وبعد كده هو كانت فيها حبة صوص، سبتها شوية لحد ما تهدى وتشرب الصوص. 8 دقايق في الميكروويف، ما تاخدش اكتر من كده. طبعا مكرونة يعني اكيد جنبها بانيه. يعني انا عايزه اقول لكم طعمها يعني حلوه قوي. انا بقى ما بحبش الشكل ده. بحب ايه امسح الطبق كده، ما برتاحش لو لقيت فيه شكل حاجه كده. يعني حاسه انه لسه مش نضيف قوي. بس جربوها يا جماعه بجد. هي حاجه كسهله سريعه، ما بتاخدش وقت، طعمها حلو قوي. انا عجبتني صراحه، وسهله وسريعه يعني. بس زي ما قلت لكم بلاش تبيتوها. يعني عملتوها كلوها اخرها، يعني تستنى معاكم لحد بالليل. من الظهر العصر لحد بالليل. اكتر من كده لا، هتبقى الصراحه مش حلو. انا عملت كميه حلوه وهم حلوين وغدا حلو. وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلوكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.